هذه اللي نديروها نتعشو بها. هو بغيت حمود يبغيها، على ديك جبتها هي تبرد. لا لا، ديريها هنا تبرد، ديريها خير جماعة. هاي شوف، تا هي ترى ديرها تكمل. هاكا يتبلع غير شوية تبعد، ننساها نتعشو بها خير. سكوم هذا ديريها وحدك، ديرها وحدية، وبا ديرها وحدي، وبا ديرها معاك. هذا سكوم مشيت على بالي بلي يفوروه، بصح est-ce que نقطعه كاع كيما راه نديره ولا شاه، واقيلا نفوره. ماما كانت تجبده، ماما كانت هكا دير له تاعنا ندورو ناكل في الفلا. يبارك فيك، ميرسي، مرحبا، كي راكم؟ طبخي ومن بعد واش يزيد؟ واه نبان نديرها بالبيض، بصح نفوره نقطعه. اي جا علامة شباب، علامة دوك يزيد لي الاخر. شفتك وريتي لي كي درتي باش ندير انا تاني هاكا. هايل هايل تاعك، الناس اللي قالت لكم كل ديري. Goûte. تاكلي ياغورت والاخر ما بقاش تما، هي هاكا كولا. هاني بضاعة زوج تبع. لا نبلي طيب، ماشي نديرو لها هاك، يجبدو هاك، ماشي نديرو لها هاك، راني غالطة. قولوا لي تشوف. وخري نور، سيرين وخري. شو ماما؟ شو رحامية. ماشي طايب. ماشي طايب. لا ما نقولش لا طايب. لا. هاي راني ندير في البرانية. سيرين ها روحي ليا. نجيب بصلة. Tu veux quoi؟ تاكلي ياغورت؟ هذا؟ يا هاك يا روحي. ها؟ قولي بابا يعطيك كويا، راني نطيب في العشاء. ما نعطيك بطاطا تنقيها حداك. ورا خدمة صحتك. سلمك حبيبتي، ربي يخليك. شكون هذه؟ فيونسي. سلمك عمر. هو هذا هنايا، هذا جبت لك زوج، هذا البنجان. لا ديري هكا طويل، دوار دوار يشد الوقت. شوفي واش تلاقي تشيري. ها trois pieds جيبها لنا نعاونك فيه. هاو بالخف خير، ما نبرد الحال نجي نعاونك. voilà قرعة تاع الغاز ولا trois pieds؟ قرعتك ماشي معمرة ليها. وراه بصلتي. وهادي برانيه شيرات، شكو دايرين العشاء؟ قولوا لي ما هو عندكش عصابة؟ صح، ما هذوك اللي ما يزليجوش. قارع المشعر مثل حمية ضر. قولي والله انا كليت ولا كليت. ما هو دي شوميز تاعك راهي باينة. مرة صحيتي اختي. شوفي قطعية كيما الخبيز وديريه في الماء تسلق غير شوية وتخليه وعاودي قليه. صافي ديرها طيبة في الماء. يزليجو صح، معليش ندير هادو. والله نبغي هذاك الكتان تاع الكتان، ماشي هادو، هادو ما يعجبونيش يزليجو. بصح معليش دوك نديرها. عندك تاع البنيقه هذيك تاع الحمام، بصح ما عندنا. لا كتان، الكتان تاعها نبغي كتان normal، ماشي كتان، ماشي كيما هكا هذا يزليجي اللي فيه الهدوب هكا. واه كاين عندي اللي فيه الهدوب. راسي راه دارني. هي تحب هكا تموت على العرا. وانا j'adore العرا حبيبتي، انا j'adore، يعجبني كاش كيما العرا خايب. راكي عارفتني اختي، كي عارفتني دوك يتعودوا عليا، دوك يتعودوا. واه هادو انا نبغي هادو، نبغي يدون هادو، هادو نبغيهم، هادو يهودوا يتزير غاية الراس، قارعو زير الراس. يعني جايتكم الصبروا عليا. راكو واجدين؟ راكو واجدين الهضرة تاعي ولا ماكوش واجدين؟ غادي نبدا نهضر. نطيبوه في الماء قالوا لي ماما. سكوم سكوم كي ديري له يا ماما، ديرة في البلاد. صاي عصبت. سكوم شيات في الماء ياكم. دوك ندير عليكم صبروا، ندير غير الاخر تاعي يطيب. البرانيه، بغيت ندير برانيه، البرانيه اللي بالدنجال والبطاطا وكاع. يا المغندفه تاع الدوار تاع معسكر، تحلبتي بهدلتي بروحك. قولي العاهد والله ما على بالي شكون انت، قارعوا شكون هادي. ما في حرزي غير بنتك اختك، حرزي بنتك حبيبتي، حرزي العقايب واعرة حبيبتي، حرزي حرزي عسي بنتك قد لي تنجمي عزيزتك. عسي حبيبتي عسي، كولي ما عسيتش خلا دار امك الخالية ولا بنتك واقيلا تهضر معايا. بنتك روحي روحي عطي لامك ال portable، قولي لها قالت لك طاطاري مدفوع عليك ما تعرفيش تربي. روحي روحي عطيها ال portable، روحي دايرة خلاتها في كلامها. روحي عطيها، عطي لامك ال portable، ولا قالت لك ريم قالت لك طاطاري مدفوع عليك ما تعرفيش تربي. روحي حبيبتي روحي عيطي لامك وتجي تهضر معايا. روحي. ها واه متعويده. هيا الشيرة تاكل دايرين العشاء. حوجي امهات اخر زمن كي راكم باغي تاكلون ياكل راسكم. البصله بدات ما عنديش نواضري خضري راه في الفريجيدير تما. هكا غادي بالخفيه طيب العشاء، غادي تقلي عليا عجوجتي تقلي عليا الاخر تعميد مانيش نشوف. ها جاية فاصل ونواصل. نيفله دير وجع بصح حامية. ماشي كليت دروك قالوا لي دوك دير لك الوجع. نفوروه يا كيما ماما. سكوم نبغيه انا السكوم. جواز الزلبانه. صحتكم عزيزتي، الصحة والراحة، الصحة والراحة. انا برانيه راني باين ندير العشاء. علامة علامة. صحتكم، نموت على الحوت. وراكي اللي ما عندها عزوجتك. جاي مع البصل جاري. صبروا عليا دقيقة نقطع البصله نجيكم. نجي. هذه دروك يبلعوها، صاي تبلعت هاكا. وهذه غادي ندير الحبق، غادي نشري قوطي، غادي نشري قوطي. دلال كاينه كوثر رحاب واجبي، راكي طالقه la taille عند ريم. كوثر رحاب قالت لك واجبي. قد بعطيك الكاميرا، هاك بعتك دلال، ما كاش كيفاش. درنا الروز، نموت على الروز، نموت على الروز. سكريه فحله حفظك عمرك. ديري في الماء يطيب بالملح. ها مالا كيما قالت لي الاولى، قالت لي ديريه في الماء، هي صحيح ديريه في الماء شيرات. نموت على السكومه. يوم من بعد بصح نقطعه ولا شاه؟ est-ce que نقطعه ولا شاه؟ نقطعه ولا نديره هاك؟ حاجي انا على البصله زاري مدود. قارعوا قارعوا قارعوا، علىكم قلقين. هاكا ها ديري فتاته زيت سيداتي، راني دايرة الدجاج داخل، ديري غير فتاته ما تكثريش. ودرت الحمص، راح ندير بصلتي هي الليبية هاكا، نقلي كلشي. انا بعيد تعرفوا طيبوا، من جاي نوريكم، راني جاي نقعد معاكم برك. برانيه شكون يديروها normalement؟ غير ناس الغرب، ناس الشرق ديروا برانيه ولا ما ديروهاش؟ ياه قالت لي عزوجتي باقي ما يعرفوهاش، ولا بالك تقولوا برانيه العفسة واحدة اخرى. نديروا فيها الرند والقرفه، قرفه شمخيها وضربيها غاية لابس، قطعية واه قطعية. بصح انا ماما كانت تفوره ودير لها هكا، بالك ماشي هو. يكون قطعه ونديرها هاني وتشهيات. انا كي شتها عقلي راح معاه. هذا صاي كملت به. ما عندي ما نقلع اختي ام ايات، كل واحد حر في حياته، الله يسهل على كل واحد. نتخدو اختي. غادي نروح نجيب عفسه اللي نطيب فيها، كاش كاسرونه ولا منيت انا نكبر معاك، خلقني رب العالمين. ما تعياش من ال live؟ لا حبيبتي انا ما نعياش. هذا قلتوا لي نقطعه ياكم هاكا، نغسله. خناني من السيلو، اعتذر ما نعرفوهاش. مين انتيا ام اسراء؟ مين انتيا حبيبتي؟ قالت لي زوجتي واقي ما يعرفوش ناس الشرق، ولا نتوما ديروها جوغ باسم واحد اخر، بالك باسم واحد اخر. نيشان شوفي ها، قالت لي واه واقي لعزوجتي، وقلت تعرفوها باسم واحد اخر. حنا نديرو الحمص مرقه بالحمص بالدجاج وكاع الطيب، مرقه صفراء ماشي بالطوماطيس وكاع كيما حنا نقولوا، فيها كركم وكاع. ايا ونقلو الدنجال ونقلو البطاطا. كاين اللي يطيب المرقه تاعه ويقلع اللحم تاعه ومن بعد يحط الدنجال والبطاطا في المرقه. حنا ما نديروش هاك، كل واحد وكيفاه. ياه قالت لي كاين اللي يدير عزوجتي البيض من الفوق، قالت لي يدير البيض هكا ويغمها. المهم حنا نطيبوا المرقه تاعنا، وفي الطبسي انا نحط البطاطا ونحط الدنجال ونزوق الدجاج وندير هذيك المرقه بالحمص ولا صوص. هكا حنا نديرو بطاطا برانيه عندنا في الشرق. ها قالت لك نديروها في الشرق، ها ديروها في الشرق، اما لا ديروها صافي. هكا نقطعها شيرات هكا هكا. قولوا لي تشوفوا، قولوا لي تشوفي، قولي لي هكا. يا شو حبه كيما قصيتها على 4 على 3 نيشان. ما نعرفوهاش برانيه، تجي بنينه في تيارت نقولها البرانيه، حنا تاني نقولها برانيه. ثلاثة احلام. نتمنى ان تدعي لي ربي يرزقني بدري اختي وادعوا لي خياتي. قالت لكم زيد قاعد épingle les commentaires تاعك حبيبتي. قالت لكم ادعوا لي ربي يرزقني، ان شاء الله ربي يرزقك عزيزتي، ادعوا لها البنات. ريم بدلي الديكور تاع كوزينه تاع زوجتك. oui حبيبتي ان شاء الله، déjà بدات شرات ال meuble وراح ان شاء الله تكوموندي plaque sur internet parce que ما لقاتش الموديل اللي راهي باغياته، وان شاء الله راح تبدل، راح تبدل ان شاء الله. même هي تريح في خاطرها تريح. شوف حنا كي نبدلو عفسه في ديارنا النفسية تاعك ترتاح. وقلت لها طابله تاعها، قلت لها شري لي البنتوره ونبنترها لك، نبنتر لها الطابله، نجمعوا برا حط ال live نبنترو فيه رحبه الطابله، بنتر لها الطابله. وبغيتي نبنتر لك سداري نبنتره لك، ديرها لك ابيض. انا بنتر كل شيء. انا بنتار شيرات اللي خاصها بنتار راني هنا. بغيت تبدلي la couleur الزرقاء تقعدي زرقاء، ما كاش كيفاه. الزرقاء هيا قلت لكم دائما نقول مبنتر انا تاني داري، والله ما بنترت هذاك الدرجة ومدونت تباني مريضه. واه لا ماشي مشلين، انا حتى نقطعهم ونشللهم. نشليهم قبل، اذا تشليهم قبل هاني نشللهم، هاني نشللهم. ها مع البطاطا تاني صح. ربي يحفظك اختي بلامزي يا عزيزتي، ربي يفرحك ان شاء الله. قطع صغيرة ومن بعد ديريه في صغيرة، مالا كبرته مالا نزيد نقطعه صغير ومن بعد شاه نبزه، نبزه ولا شاه من بعد. والله لا عمري ولا طيبته البنات، ما نكذبش لكم عمري ولا طيبته. كون ما طيبتهش نقول لكم، كون طيبته ما نقول لكمش كاع، نديرها وحدي حي راني طيبت في الحمص. في البطاطا عندك الحق نديروها بلا صوص بيضاء، ما نحبهاش بالبيضاء. قالت لك هذه ما تبغيهاش بالبيض، انا الثاني ما تعجبنيش بالبيض، فراق عمري ولا كليتها بالبيض. بصح حنا ناكلوها غير كيما هكا، la sauce تجي خاطره، تجي شابه la sauce تاعها خاطره. دوك اليوم كي ندخل في الليل نقي فريجيديري، باش غدوه نروح نقضي ندير les courses، ما عندي والو في الدار. حنا نديرو فيها الكركم، normalement كركم، هذا كركم، واه نديرو كركم ونديرو فلفل الابيض، هذا ابيض، نديرو فلفل كحل، سكنجبير، هادي لا عندك jambon علاه ما تجيش شابه بال jambon تاني، والملح، ملح عندنا صامته. ومن بعد نزيد نشوف الا نزيد ولا لا. نمرقي في هادي، نضيب هادي تاع البصله. هي برانيه normalement اكله تاع الغرب نيشان، كاش حريره كاش معقودة. انا نبغي الحريره ونبغي المعقوده. يسلمك نجاح، ميرسي. بطاطا برانيه حنا نتبلو الدجاج بالمعدنوس ونقلو مليح ونمرقو ونخلو يطيب بالمرقه الدجاج، ونقلو بطاطا ونقلو دوائر، قريت شوفي، نقلو دوائر من بعد نرموها في داك. شتيها مالا، واه يا ام وسيم ترمي البطاطا وال سمي لي هذا الدنجال في المرقه. انا لا، انا ما نرميش، بصح c'est vrai كاين بزاف يرموا. واه ومن بعد نقصوا عليه شوية معدنوس، نكسروا حبه بيض، وتحبي ما ديريهاش ما ديريش علامة. oui شحال نبغي برانيه، شحال نبغيها وشحال نبغيها. صح لا يسموها البرانيه. فاش واحد يفيدنا بالمعلومه قولوا لنا علاه يسموها برانيه. ماما علاه يقولها برانيه، علاه يقولها البرانيه شيرات. الا قطعيها غير صغيرة كيما الخبيز ماكي. صح نمشي هكا، صح دوك نقطعها صغيرة. زيد شوية ما parce que الحمص ماشي طايب. سلام ريم، سكون فورية كمية كيما الفول، ومن بعد قليه بالتوابل، وكي يطيب ديري فيها البيض. شنو هما التوابل اللي ديري فيهم؟ بصح كون نفور واخا ما يطيبليش تمتم يطول. لا غادي نديره في الماء، وحده قالت لي ديري في الماء. كثرت شوية الماء على جال الحمص. صفارتك وين راهي ماما؟ يجوا كاع على الكيكوطه؟ اللي قالت لي ديري لها توابل، شنو ديري اختي في السكوم؟ طلعت غير خليت غير الفلفل الكحل. شنو ديري في السكوم اختي؟ تهبلي. merci ma belle. ريم انا اول مرة نحكي معاك اختي، معرفة خير. شكرا حبيبتي فتاة الاحلام، مرحبا بك الزينة، تشرفيني وزيتي. قالت لي الاخرى، قالت لي قصيها صغير، هذا سكوم راح نقصها صغير. قالت لي صغير هاكا، قالت لي هاكا صغير. بطاطا برانيه خطرات تطيب برا حي وراه برا المرقه، من بعد تدخل القدرة تمسخر، ما نعرف علاه. هذا وين فهمت. ايه صح، هذا وين فهمت. قالت لك زعما طيب برا، زعما برانيه. ريم بروكي رجاله ما يطيحوا. والله ما شفت حبيبتي، بصح هي وحده ماشي راجل، هي مرا، هي مرا حبيبتي راهي تعاير ماشي راجل. راني صار سلتها تحوس. هذه داركنا حبيبتي، راني عند عزوجتي. والله والو غير الحرور والكمون والملح. ما عندك كمون؟ ما عندك والو في الدار؟ لا كمون، لا كنا في شيء، كنا normalement تشري تما. ما فهمتكش، الله المستعان. طيبوا بالسروال اختي، انا طيب بالسروال تاليني، انا حره اختي. طيب بالسروال، طيب بالتريكو، طيب بالبدعيه، نلبس نبغي عزيزتي، انا حره اختي، كل واحد حر. لبسيتي طيبي بالبدعيه تحسي روحك à l'aise. انا من الزنقة للكوزينه حبيبتي، ونبغي كيما هكا نحس روحي غاية. de temps en temps ça change حبيبتي، ندير ال ménage بالسروال. انا دخلت نقيت الصباح داري ودخلت لقيتها، شنو نقول لك اختي، لقيتها تقولي ما نقيت ما والو، لقيت الشيكولا فوق ال tapis بالسروال وغسلت ال tapis راهو ينشف عزيزتي من الزنقة. سيقت داري، درت الجافيل وجيت الزنقة حبيبتي. هذا منا شوية عاصي ما عليه والو زعما. ومن بعد زعما السروال باي يمنعني ما نديرش صوالحي اختي، ما يمنعنيش بالعكس، لازم تكون الطاقة. انا روتين رومانسية حنبو كريم ان شاء الله حبيبتي، ça sera sur YouTube عزيزتي. Ça sera sur YouTube ma belle. لا كي غلطه اختي، ماشي ما نصليش، ناكل رمضان انايا. انا ناكل رمضان حبيبتي، هذا ما كان. يا بنيني بلا مولاها ما فهمتكش. نستعرف فيك. اللي ما عجبوش يخرج. لا هما ما يعجبهمش بصح يقعدوا. يا اختي يا اختي يا اختي، كي بغيتيهم اختي هادو يخطونا هاد الناس؟ كيف جاو عزيزتي؟ شكون يعاير اختي؟ شكون اللي قلبي مدود؟ يا حبيبتي يا حبيبتي يا حبيبتي، حنا هاك اختي الجزائريين، حنا ما نبغوش الانسان بصح نقعدو نعايرو فيه، ما نبغوش بصح نتفرجو فيه، ما نحملوش بصح مبلغين فيه، ما نبغوش هذاك البنادم بصح طلعوا les pages بينا نسواو. خاطر عندنا حبابنا يبغونا، الله غالب. la couleur تاع فريجيتير تاع غوج ما جيت عليك هادي. انا نموت على ال foncé حبيبتي. ها لا وين كيف تروحي؟ وين كيف تروحي زوج؟ واه صح 100,000. لا الكريدي بزاف، ها crédit بال carnet تعمر بيكم يا بالعم. زوج هاك وهذه هذه حمراء. قويتي لا كبار ولا صغار؟ هاكا هاك تيجيبو يخلصك. او crédit تيجيبو يخلصك. ما شكرا يا فاطمة، ميرسي حبيبتي ربي يخليك. درتها فوق البلاكار هنايا وقي. يا وكان ما بقاليش العقل، تعطينيش الصورة. يا اختي القسم. شي عندي بريكه؟ وراهي بريكه حدايا. يا واه ما كان ما بقاليش العقل. هاك وزعما السكون يجي بزاف. ها هو يعطيك الصحيتو. هاكي عندها زوج ديري في العشاء. ويا حبيبتي لطيفة، انا عندنا belle-mère. داجي الضحكة تاعك ضحكني. راني نقطع فيه ومن بعد ندير له الملح دروك ولا لا حتى يطيب. بصح ماشي ما نقدرش نقطعه كيما الاخر، غير هكا صغيرة. الناس مراضي يحسبوا لي في الغربة يهود، ما يخافوش ربي. خليهم اختي خليهم، يبغى يهدر العام طويل حبيبتي. انا ماني حد باش نحاسب الناس عزيزتي، خليهم اللي بغى يهدر يهدر عام طويل. ما يولي فلاطه فتاته، ها يولي غير شوية parce que راه يبان بزاف مع البرانيه وكاع يبان بزاف. معاونة غاية، ها راح تقلي زوجتي البطاطا ولا الاخر عليا. معاونة غادي نروح نحل هذيك الدلاعه نديرها تبرد حيت ها واش عندنا بغيت الدلاع. وجا روعه. سلمك عمري، نموت على السكوم. والله شتي انا تاني نبغيه. انا كي شفتها فرحت، شفت قلت هو قتلني فلاختي وشابكيت اليوم. ما خيتي وشابكيت. لا حاولت شحال فكرت البلاد وقعدت نبكي. قعدوا يقولوا يشوفوا فيا ولا يقولوا هذه ماها مهبوله تبكي. يفوتوا يقعدوا يشوفوا فيا كيما كانوا مخلوعين، الدموع والصوالح وكاع. وكنا بي انتي عروسه ولا كاين؟ لا غير انا كنا عندي حماية صغير ماشي متزوج، قدي ماشي متزوج. ان شاء الله يجيب لي سلفتي، ان شاء الله تكون قاوريه ان شاء الله، باش نتعلم من عندها الفرنسية، تعلمني الفرنسية. وإلا كانت عربية مرحبا بها تبريتي. هي تقول لي حاولي تعصب وانا نعصب عادي، نقول لها سمعي parce que شوف نقول ماهوش كيما العرب. الا كانت عربية نقول لها سمعي، يا انت طيبي يا انا نطيب، نتقاسموا. ماشي مجمعة دارت لك على كرع طالع يطيب لك ونحط لك، هذه ما كاش. حنا نكونوا خواتات في هذا الدار، نقولها سمعي انا نطيب ولا انت طيبي، وانا نسيق ولا انت تسيقي، خيري. déjà كي تجمع كي تجي نتفاهم معاه. كي تجي نقول يا مرحبا بك وسطنا، راكي اختك غاية. تقول لي غاية الحمد لله. تحشميش اختي، ما تحشميش، هاكي عصابة كي طابليه عندي بزاف. ارواحي تباني في ال live ولا لا؟ شكي سقسي راجلك تشوفي لا تباني في ال live. بصح لا كانت فرنسية كي نقول لها ولا كانت فرنسية شي صعيبة، فرنسية ما تعرفش طيب، طيبوا غير les pâtes. نقولها كي تبغي si t'as envie de manger des pâtes ماشي تجي طيبي. نقول لها انت طيبي داك النهار اللي طيبي لنا ماكله فرنسية وانا طيب العربية، كي تتوحشي كسكس راني هنا. اقولها بصح ما تلعبيهاش عليا فرنسية ما تعرفش طيبي ولا تسيقي كاش كيفاش ما طيبيش تسيقي. نتقاسم انا وياها خايتي بدي كل شيء، انا نديرش انا نزعف، انا نقولها لعزوجتي direct تتخلط بالبونيه. انا direct نقولها لعزوجتي صاي ما نزيدش تجي عندك، كنت تقول لي علاه، نقولها باين طيب لك وطيب لك انت طيب وحدها. الا بغات نتعاونوا مرحبا سيدي. parce que على بالكم بلي كاين بزاف كيما هكا. coucou فيفي شفتك عمري قاوريا ويا ولاد. شوفوا الا اش بغيت نقول، كاين بزاف سلايفات يدابزو كيما هكا، يدابزو بصح c'est normal اختي. انا déjà يخمم فيها دروك تنرفيت، غير خممت فيها تنرفيت اختي، ما نحملش قارعو. نديكم السكوبه هنا اليوم هادي ما طيبهاش نقدر بال réseau نهضر معاكم. هذا نكونوا من الاول من البداية متفاهمين. الا كانت عربية تعاوني، ما تجيش عندي وتقول لي صاي ماشي كيما هاك ولا ماشي كيما هاك ولا ها، باش نكونوا متفاهمين. تهضر من دروك مع خوك من دروك توصية، خاطر انا بديت نتنرفا. اختي لا ولا لا كاين في البلاد، ماشي في البلاد partout، genre السل الكنه الاولى صاي تطبع تولفي هذيك الدار وكاع، ومن بعد كي تجي كنا الزوجة زواني زوجتي، ومن بعد كي تجي كنا الزوجة يسمحوا في الاولى. ما تسمحيش فيا ماما، انا تسمع فيا انا نقول لك كي تعاقبتني كلشي فيك غير زين، غير ضحكتك يعوض عليها تبني عليه. انا عليه من عندهم دايرة هاك، من عندهم هاك. بصح والله لا كاينين البنات، والله لا كاينين مساكين، كاين واحد الكناين والله مساكين، والله لا يغيظوني حوجيانا، هما يقدروش يديفونديو على رواحهم، وروحوا عندي ديفوندي عليكم قاعدة نزيد لها هاك ولا نقص الماء، درت لها الماء هاك ولا نزيد شيرات. قولوا تشوفوا هاني قطعته كاع كيما قلت لي. ورايسكم هربت. نرجعها هنا هاكا. ها سكوم اليوم. خايتي مسكينه سلفتي عاقلة ما نعرف ايش قاعد باويه. ريحه البرانيه. لو كنت قرويشه كيما كيفين تخدت. انا من الشيله تاع بالكم اللي تهضر بزاف، ما تحملش واحد يهضر كيفها بزاف. انا عندي صاحبتي عربية، عندي غير وحده صاحبتي عربي، هضاره قرويشه اكثر مني، كي تجمع ما تخلينيش كاع نهضر، وانا نهضر هي نقولها قاع خلينا نكمل الصبر يا خي كمل stress يقدرني معاه. ها ولا كانت سلفتي كيما هاكي تصهر. ما نحملش الشيلات، نبغي غير انا نهضر، غير انا نهضر، غير انا نهضر. نقولها غير استمعي لي، نقولها سمعتيني ردي عليا. فهمتي ولا ما فهمتيش الدرس؟ انا الكنه قبيحة. ولا كنا غاية متفاهمين، ويلو لو كي غاية واش عندنا نبغي مفاهمه، ولا كنا متفاهمين غير الضحك. ما تزيدوش كاع تشوفوني واقيل، parce que علاه شغل واحد قانط يدير ال live، هيا كنا نتلاقى سلفتي ونتفاهم معاها، هي لازم المفاهمه. نهار الاول نجيب carnet و stylo، ندخل carnet كبير ونقولها سمعي انا غادي نعطيك rendez-vous عند عزوجتي، جيبي carnet ونوطي، انا منرفيه، ويلا هضرت ما تستنويش، ويلا قلت كاش كلمة ما تستنويش، ويلا قلتي كاش كلمة تتخلط. نقول لها حنا عاقلين عاقلين، تبغينا تتخلط قدامهم، انا تتخلط قدامهم. تبغي نتلاقوا برا في الزناقي، نتلاقوا كي القطاط. لا لا والله العظيم نروح نقول لكم، شوفوا والله العظيم كاين des histoires كيما هكا يصراو بين السلايفات، وهي كاينه وتكون البنات شغل ça se fait pas تاع الكنه. ها ماما خليني نهضر ما تستنويش. سقرت كاع، سقرت زوجتي، سقرت الهي مع الزيت. خليني نهضر ما تستنويش، مازال ما جات السلف حتى تجي واستنوي لو بغيتي. ها كاين اللي تجيك خنا جوغ تجمع هكا والاخرى مجمعة، وهذيك تنوض تخمل والصوالح. انا لا ما تفاهمتش مع كنتك ماما، انا ما نجيش كي تكون هنا. قلت لي خلوها وحدها وقعدوا. لا لا كانت تعاوني معليش، هي تسيق وانا طيب العشاء. هيا نتفاهموا معليش، نتقاسموا الشغالات. ها بصح تجمع وانايا نقضيني ما نبغيهاش. ها نتقاسموا. هاي كيما دروك لو كان راكي جايبه كنتك، ها راكي تقلي عليك هي تقلي عليك الدنجال والبطاطا، وانا راني هنا قروش معاهم. وكنت تسمعوا هاني نقول لكم، هاو ماشي مليح، هاو يقول لك من عندي ومن عندك تنطبع، ولا غير من عندي تنقطع. ها والله خايف، انا نعبر، انا ما خليهاش في خاطري، انا نهضر حدا عزوجتي ما خليهاش في خاطري، بصح كي يكون شي خينا نسكت مخيطه. ان شاء الله برك تجيني كي تكون غير عزوجتك. parce que الا كان شي خير مجمع ما نهضرش كاع تغلبني، تقعد غير ساكته هكا نكرد غير في خاطري. نو راه بابا ينعبر. ها هذيك كانت الزرقاء. ما نظنش تاكل الخبز، ما نظنش. هذيك كانت كريم تضرب بالخبز بزاف، هذيك دوارتها خرجت. ها قالت لكم ما تقول لكم جيت تقول لكم كاع هاكو غايرين مني تاع كانت الزرقاء. يا لا ما قال المعيز ما راكي دايرة وجه البومه كي غايره مني حبيبتي، باينة تبايريش، باينة كي غايره حبيبتي. هادوك شوفي قال لك زهر، شوفي نقول لك زهر الزينة في الحمى وزهر الشينه في السما. والحمد لله ها حبيبتي اللي جيت شينه وعندي الزهر، ها ولي زينة ما عندها زهر كيفك. شوفي راهي قاعدة مقابلتني وتكرد غير derrière l'écran. عاودي حاجة النيفله تاعي تطيح. ها مزية اللي جيت كيما هكا. يا ربي على الدلع نسيته، والله غير نسيته، فكرتيني بيه، فكرك بالشهادة. قارعو قطع دلاعي هو اللي بيا قارعو هاكا. ها هو هذا الدلاع، ها هو زعما تكون شابه كيفي. نديرو لها هاك هاك، قعدو كيما راكم ما تبوجوش. هادي سلفتي كنت نيرفيني، ندير لها هاك، فيها هاك، حطي لها الراس تاعها تم، زليتها ها شي خيطه، زليفها هاك، قطبي هاك، وديك هذه سلفتك ما بغاش يتحل مخها يابس ما تفهمش. وكي نحل هذا دروك هذا الكلمة يا اختي عجبت بيها. وي زبلادي انا زليفها يابس هاد الكلمة هاك، قطيها هاك، حطي لها راسها فوق الطاولة. الله اكبر، زليفها هي القلب القلب. ماما عسل، نجيب لك شوية، نجيب لك ذوقي، نقول لك الهرهار. شو تشوفي؟ بانت لي عسل انا حلوة نيشان، حلوة عسل. هيا من بعد شي خيجه ما نقدروش نعبروا قدامه نحشم. من بعد انا كي ما يكونش هو ندير الطبايع. خلاص سلفتي. هيا باي من بعد. شيطان اوفيس سلمك عمر. نحاول نتعامل بطل بحبك. خير بابا عليكم.